يا قلبي. حبيبك؟ هو رفيقي يعني، فانا بسميه حبيب. كفي. شبيك؟ ايه شلونك نورس؟ والله الحمد لله، شلونك انت؟ شو اخبارك؟ والله حاسه روحي باش نقتلك، حاسه روحي باش نباصي عليك. كثير مشتاق لك. والله وانا كثير نحب هكا ابوسك من خدك هيك. شو؟ نسلم عليه يعني، نسلم عليه يعني. شو؟ نسلم عليه من بعيد يعني هكا. نورس في حبه هون، في حبه. هذيك عليه. نعم هذا بس خام على العالم انه ودنا نبوسك من خدك هيك الخناقة عنكم؟ ليه ما هيك؟ بدي شي خناقه مع شي 15 بنت. اذا بعد اذنكم بدي اتخانق، حابب اتخانق. طيب اذا خناقه وزعل شلون بتصير؟ ما بعرف. وايه؟ مع البنات هذا. اسمع تشوفوا فيا؟ اه شو حوران شايفتينا؟ نشوفك. فكرتنا انا مثل شايفه وائل بس مين فيه؟ شايفتينا مثل الكسندر رح نجي يا حرام هالولد رح يجي احول. احول والله انت احول. امبارح في الانستغرام حطيت صورة ابنك المستقبلي، والله شو cute. ابني؟ ايه. شكرا. ايه والله. بس تعرف انه ابنك رح يشبه بالكلب؟ الا اذا طلع لابوه بيطلع حلو. يعني انا كلبه يا حمار يا جحش يا جحش. ولا يقول لي كلبه شبيه. انا حماره؟ ايه انت جحش. والله لانتف لك شواربك.